Elle pèse 300 à 400 kg. Elles sont actives et très intelligentes. اللي نوصل إلى تعرفوا على من الأصل ديالهم من البحر الأسود والدارك من الوسع. هما كاين بزاف هادشي اللي بيكون باين. اللون ديالهم كيكون غري ودي فوا مائل للأزرق. En règle générale, la femelle ne peut donner naissance qu'à son petit tous les 2 ou 3 ans. وأنت كتقدر تولد كل عامين. واحد فيهم اللي غادي يرسل ضروري كتخشوا ديجا ريزيلاسيون سي نورمال غاديروا بحال متوقعش شي طريقه باش تفرق بيناتهم واحد اللي غادي يرسل جوج يقولوا في صار ديجا اولا بلو شكون غادي يرسل الاول لو ماي او بيان لا فيميل سي كي لو ماي ولا لا فيميل يلا جاوبوني الناس اللي قالوا لا فيميل لو وين خاطر الناس اللي قالوا له ما يرجعوا صحيح
كيوقفوا عليها. كندير في فيديو.